بعد الفاصل وفقرة سالوفة. أستاذ زهير، فقرة سالوفة راح تحكي أو أنا أحكي سالوفة، أحكي قصة وأنطيك حروف أثناء ما تحكي، أنطيك حروف وأنت تبني على الحروف وياي. أبني على، يعني أنا أحكي أنت قصة، تحكي قصة وأنت تنطيني وأنطيك حروف وأنت تكمل بالقصة. أبني على الحرف. إي على الحرف وتكمل. إي. وبعدين أنت تسألني. زين. وهم تعطيني حروف. زين. فد يوم أنت وسعد خليفة إي. طالعين رايحين بشاعر رشيد تمشون. أنا وسعد فد يوم كنا بمسرح علاء الدين أتذكر. غين. غانم حميد. غانم حميد. إي، مو داعي. إي، طبعاً، طبعاً. غانم حميد شفناه. زين. وين؟ يم أورزدي القديم. هم قال لك شلونك زهير شلونك؟ زين. قال ها ايش قلت له بروفات والله مسرحيه وتعال يمنا شوف المسرحيه. قال اوكي اجي. طالب الرفاعي. زين. مساعد مخرج هم شفناه. حلو. همزه. إيه. قال لي غانم. إيه، قال لي شنو؟ إيه، ما أحكي أنا مصري. قلبت مصري. إيش قال لك غانم؟ زين. قال لي، أنا هسه ما أقدر أجي. حلو. ما أقدر أجي للمسرح. نون. نوينة. حلو. نوينة. أنا وسعد قلنا لازم يجون. ذال. ذبينا الغراض بالقاع، زعلنا. حلو. ذبيناها الغراض. ألف. قال لي. الخاطر الله ايش قال لك؟ قال لي سعد مستحيل لازم يجون. يا ام البطه. ياما وياما اذاني سعد. حلو، ياما وياما. حلو. باء. بطلنا ما رحنا للمسرح. اوكي ابو حماده، حلو. اوكي. هسه الدور لك. شكرا. انت اختار لي قصه. فد يوم إيه؟ انت واخوك. ايه. أنت من هو غير اخوك الاكبر منك، اصغر منك، الله يحفظه. الله يسلمك. اذا تروح تتداين من ابن عمك، من نسيبك، اخو زوجتك، فلوس، وانت تخجل واخوك دا يقلعك يقول لك ما بيها شيء، امشي وياي. في يوم من الايام سين صعدنا بالسياره. شنو؟ السياره ما اشتغلت. سعدنا؟ اي سعدنا. سين، سين مو صاد. اي، سين. سعدنا بالسياره وشوي كنت ماكل ثقيل. سعد. اي. سعدنا بالسياره. زين. اخويا لح عليه قال لي امشي خلي نروح لابن عمي ناخذ من عنده فلوس. قلت له يابا صعبه، عوف هاي الشغله. فاقترحت عليه قلت له راح اساله سؤالين. قاف. قف لا تحكي ولا كلمه. قلت له انا اكبر من عندك، انا اللي احكي. زين. ها يابا؟ قلت له انا احكي لي شوي عندي ميانه. لام؟ لاموني كلهم يا. بالتليفون. إيه. يا اهلي جيبني اليوم يمه حتى احكي وياه. صاد. صادف ذاك اليوم سيارته عطلت، بنزين ما بيها. ضاد مو ضاء، ضاد. ضلينا واقفين. ضلينا واقفين بالشارع نريد واحد نأشر له بجلي كان. أوه. فات واحد ذبحنا بالهرن. شين. قلت له لا تحكي ولا حكايه، افتهمت؟ أوه. قلت له كافي، ايش قد توأوأ؟ كافي خلينا نشوف. قلت له لازم اطلع اليوم اخذ فلوس من ابن عمي. انا طبعا شوي خجلت، عرقت فد مره. اكس. هو ضرب عليه اكس، قال لي بعد الوقت. يابا انجليزي قلبت. حلوه، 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 حلوه. إيه. حلوه. حلو ابو حماده. حلو. تعادل. إيه، تعادل، تعادل. ماشي. بس هاي مال اكس زين، انت هم تدندن ويا نفسك اكيد. اغني؟ اي. اي اغني. اغاني القديمه التراثيه. اي احبها. اي، اي. انا أحب سامعك بالبروفات كنت ادخل لكم مسرحيه تشلشل علي الرمان. اي تشلشل الله. حلوه. سامعيها تشلشل علي الرمان؟ من التراث العراقي. اي. يلا الهان مدفع هم غني. تشلشل علي يا الرمان نومي في زعلي لا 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 لا. تشلشل علي يا الرمان نومي في زعلي لا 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 لا. هذا الحلو ما اريد. ودوني لاهلي. لا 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 لا. اثنين شاي وحامض. حلو ابو حماده، حلو حلو.